صباح الخير أو يا مساء الخير حسب التوقيت اللي عندك. أصعب شي بهالحياة هو الفيقة بكير، خاصة نحن العرب على الجو. الساعة الآن 7 صباحا. فيديو اليوم هو عبارة عن أنا شو بعمل بيومي، أو أنا كيف شغلي يعني. فأنا خبرتكم بالفيديو اللي قبل هاد إني أنا رح صير نزلكم فيديوهات عشوائية أو فيديوهات عفوية، يعني شو بيطلع معي بصير بصور لكم وبنزل على القناة من غير أي مونتاج، من غير أي مقدمات أو أي يعني مش ضروري إنه يكون في فيديو، يعني يكون في شيء بنعمله مش ننزل فيه. فرحت على العمل هو لحاله عيد. خليكم معي لآخر الفيديو. صحيح أنا من عشاق النتة، لكن الصبح والساعة 7 وشغل أكيد بدها قهوة يعني. هلا خلينا نعمل قهوة مع بعض كرمال نصحصح البشرية. يا عين بلشت تطلع الروعة، شامين؟ أكثر سبب بخليني ما أصور بالشارع هو سبب إني ما معي مايك، ما معي كاميرا، ما معي أي أدوات تساعدني على هذا الشيء. هلا بالشارع طبعا دوامي الساعة 7، الساعة صارت 8، عادي no problem. آخ يما، والله العظيم مش عارف أعمل إيه ولا أسوي إيه ولا أعمل إيه، مش جاي معايا شغل ولا جاي معايا أي حاجة، بس نعمل إيه؟ آخ أنا ساعة طريق، ساعة طريق خليك لوحدك ده شغل. وهلا الفقرة الأصعب اللي هي رفع السيخ على ال plank وتعليقه وتثبيته قبل ما نشتغل. سيخ شاورما دجاج وزن 250 كيلو. هالحركة يوميا عنا إياها، يعني هي كفيلة، هالحركة كفيلة تعمل لك آلام ظهر مو طبيعية. هذا على الصبح تمرين رياضة على الصبح بنبلش فيه نحن، رفع سيخ 250 كيلو. الآن مع الفقرة الأجمل لعشاق الشاورما، هذا الفيديو لكم. وعشاق اللحمة ما نسيناكم بهذا الفيديو، لازم اللحمة تكون موجودة لأنه إلها زبونها الخاص. وبنختم الفيديو بسندويشة لحمة رايقة. هذا المقطع خصيصا لعشاق الشاورما اللحمة، ما فينا ننساكم بواز مع مسبحة. يا عين تفرجوا على السندويشة مع اللحمة اللي مثل الفستق نازلة هلأ من على السيخ. بترككم مع هذا المقطع وننهي الفيديو، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. إن شاء الله كل يوم فيديو بيعجبكم. والسلام للناس الكرام.